هلو جايز، النهارده ندرس مع بعض يونت 4 lesson 5 الوحدة الرابعة الدرس الخامس. وفي درسنا النهارده هندرس how is iron made، كيف يصنع الحديد. هندرس مع بعض made of، used for and used to، وامتى تستخدم used to وامتى تستخدم used for. اوكي let's go. iron ore الحديد الخام، iron حديد or خام. iron ore الحديد الخام is a natural resource، مصدر طبيعي. natural طبيعي، resource مصدر. ازاي بنصنع الحديد؟ اول حاجه we take iron ore from the rock، بنحصل على الحديد الخام من الصخور، rock الصخور. then we put the iron ore in an oven، نضع الحديد الخام في oven، في فرن، وبعد كده بنسخنه درجات حراره عاليه جدا. why we do that؟ ليه بنسخنه؟ in order to melt it، عشان نصهره، عشان ندوبه ونحوله إلى سائل. we melt it، بنحوله إلى سائل. اوكي this makes metal، وهذا يصنع المعدن. we make different things from metal، وبنصنع حاجات كتير أو مختلفة من المعدن. like what؟ chair it's made of metal، made of مصنوع من، made of مصنوع من. اوكي تعال نشوف مع بعض is made of و are made of. استخدم is made of مع الشيء المصنوع المفرد، وبعد كده تيجي المادة المصنوع منها. like what؟ a spoon is made of metal، الملعقة تصنع من المعدن. ملعقة هنا singular مفرد. اوكي طب تعال نشوف مع بعض are made of لما يكون الشيء المصنوع جمع. like spoons are made of metal، الملاعق بتصنع من المعدن. اوكي ruler المسطرة it's made of metal. lamp المصباح it's made of metal. bike الدراجة it's made of metal. paper clips دبابيس الورق we use paper clips in our offices. use نستخدم use. اوكي nails we use nails to make things، نستخدم المسامير لصنع الأشياء. اوكي we use a knife to cut things، نستخدم السكين لقطع الاشياء. اوكي is used to و is used for. تعال نشوف الفرق بين used to و used for. used to يجي بعديها مصدر الفعل، اصل الفعل. يعني ايه اصل الفعل؟ يعني الفعل ساده مش مضاف له لا اس ولا اي اس ولا اي اي اس ولا اي دي ولا اي ان جي، مش مضاف له اي حاجه خالص نهائي. اوكي a knife is used to cut things، السكين تستخدم لقطع الاشياء. cut جايه اصل الفعل. اوكي used for يجي بعدها الفيرب اي ان جي، مضاف له اي ان جي. a knife is used for cutting things. used to يجي بعدها اصل الفعل cut، used for cutting verb اي ان جي. اوكي spoon we use a spoon for our food، بنستخدم الملعقه لطعامنا. fork we use a fork for eating with. used for يجي بعدها الفيرب اي ان جي. اوكي تعال نشوف السؤال معانا. what is a spoon made of؟ مما تصنع الملعقة. it's made of metal، مصنوعة من المعدن. what is a knife used for؟ it's used for cutting things، تستخدم في قطع الأشياء. اوكي تعال نشوف الهوم ورك بتاعنا الواجب. answer what is a fork made of؟ مما تصنع الملعقة. number 2 what are nails used to؟ فيما تستخدم النيلز المسامير. اوكي here choose we use a spoon to eat or eating with. نفتكر مع بعض بعد used to أصل الفعل. we use a knife for cut or cutting things. نفتكر مع بعض use for بيجي بعدها الفيرب ing. okay and thank you for listening done by Mr. حسن زيدان. ولو عملتش اشتراك للقناة اشترك فورا، طبعا اشتراكك طبعا هيشرفنا، ونعمل لايك وتفعيل زر الجرس ليصلك ما هو جديد. thank you bye.